شفنا لها الضرب ابو احمد. اشر له، اشر له. شيء شيء بس سجل شو اسوي؟ لا اول شيء خلي بس اجي لعندك، خليه يفتح على الجهة الثانية فور السيارة بس. شباب راجع من الشغل محشش من الشوب، تعال نشوف شعوره. بدي شقك. اجى ابو احمد. هلا غير بدها طلبي. والله شوب شوب اول شيء. طالبني هناك. بس بدنا نسالك شوب. ها؟ شوب. والله شيء يا ابو طول بالك. ما نحس نزل من عندي مدري شو. الزلمة لبانه وجهه، ايش بدك؟ والله كفو يا ابو احمد، الغدا عليك اليوم يا ابو احمد. شباب الغدا اليوم يا ابو احمد. الله يعطيك العافية. ايش يا ابو اهلا احمد؟ وسهلا. راك شايفين الدمعة، لكن اللي ما عنده هيك دمعه يشتري هيك دمعة. هذا كرم اهل الزكاة يا شباب، يعني بنتغدى ان شاء الله. هي اقل شيء يعني. هي هي يا رب. هي هي بتنحكى يا ابو عمرك البخاري. معلم. ابو خالد لازم تطلع لك 200 شعر بابو احمد يا رجل. ابو احمد يا زعيم القوم. الله. معلم فوق الغدا ما في يعني، القيت 5 بيات 4 بيات. مشان البوزه. يعني خلصت القصيدة. خلصت. شايفين شباب تقطع تقطيعه معلم، سوي مقلب بصاحبك، تقطع تقطيعه بيجيب غديك بروست طباخ. ايش بدكم احسن من هيك؟ اشياء خالد. نعم. يعني عزمنا على افخم مكان بالبيت. يلا السلام عليكم. شلونك يا معلم؟ كيفك؟ في عندنا تقطيع غدا بيني وبين ابو احمد، قلت له عزمنا على افضل مكان بالبيت. يا سيدي صح وميتة. يلا شباب هلا خليكم تجربوا معنا. هذا جاهز. هيك جاهز على الطاولة. لا شايف؟ الغدا جاهز. عشان هيك نتغدى يا معلم وربي يسر. يعني شوف سرعة الطلب، قبل ما تطلب الغدا جاهز، ايش بدكم اسرع من هيك؟ يا سيدي ما ضل. الله يحييكم. ليك ورانا. الله يعطيك العافية يا ابو احمد ويجزيك الخير. شايفين شباب؟ طلقة بيت النار. والله بتعمل بواحد مقلب وبيقطعها هو بيعزمك، والله هاي كبيرة. اللي بده يصاحب يا صاحب هيك يا بلا. ابو كرمو، ايش رايك بصحبة ابو احمد؟ معلم عملنا في مقلب قام عزمنا على لازم نحن نعزمه. ما هلا بتاع العالم تعمل فيه مقالب بقى تفكرها شو اسمه؟ درجوها مع ابو احمد شباب. يا بالرود. المواعيد الدقيقة. العالم يجينا لقينا السفرة، طلع لقينا السفرة جاهزة والله.